بكم في الحلقة الأولى من برنامج لنقرأ كتاباً، حيث سنقوم في هذا الموسم بقراءة كتب تقل عن 100 صفحة، ثم سنقوم في المواسم المقبلة باختيار كتب أكبر، وهكذا حتى نصبح قراءً. لأن القراءة كما نعلم تشبه الرياضة كثيراً، فنحن نحتاج في بداية الأمر إلى أن نمارسها بحجم قليل ووقت قصير أيضاً. لذلك وحتى تكون البداية مثالية، فمن الأفضل أن تكون مع الكتب الصغيرة والمفيدة في نفس الوقت، وسنلاحظ أنها كتب مفيدة رغم صغر حجمها، وسندرك أن الفائدة لا بكثرة الصفحات بل بجودة الكلمات. كتابنا الأول هو أفكار من وحي الحياة للكاتب عبد الرحمن النهار. ويقول الكاتب شارحا فكرته: كنت أواظب على الاستماع لبرنامج إذاعي مع صديقي أثناء تواجدي في الدوحة، وكان البرنامج يأخذنا في رحلة يومية ليطوف بنا في حدائق الفكر وسحر العبارة، منتقلين بين أروع الحكم وأعمق الأفكار. فحرصت على تدوين ما أسمعه في مفكرتي لأعود إليه فيما بعد. من هنا كان بزوغ الفكرة، ثم ما لبثت الفكرة أن ازدادت إشراقاً، قصة من هنا وحكمة من هناك تحالفت جميعها لتعلن ميلاد الكتاب. أفكار من وحي الحياة هو كتاب كما وصفه صاحبه يحتوي على مجموعة من القصص القصيرة والحكم، قام بترتيبها بشكل جميل يشعر القارئ بالمتعة والفائدة معاً، حيث سنجد فيه قصصاً وإضاءات تحمل في طياتها أجمل المعاني وأعمق الأفكار، تفتح أمامنا الأبواب لتفكير أفضل. ونقرأ لكم من هذه الكلمات أقصرها كي لا نطيل عليكم. لا تقف على الأطلال، خاصة إذا كانت الخفافيش قد سكنتها والأشباح عرفت طريقها، وابحث عن عصفور يتسلل وراء الأفق مع ضوء جديد. ويقول أيضاً: لا تسافر في الصحراء بحثاً عن الأشجار الجميلة، فلا تجد في الصحراء غير الوحشة، وانظر إلى مئات الأشجار التي تحتويك بظلها وتسعدك بثمارها وتسجيك بأغانيها. نلاحظ أن الكاتب يحاول أن يزرع في قلوبنا الأمل، وأن يعطينا جرعات من التفاؤل بكل ود، فهو كما قال يفتح لنا الأبواب لتفكير أفضل. وأما عن رأيي في الكتاب فهو مثالي لبداية خجولة في عالم القراءة، وذلك لأنه يشبه ما نراه كل يوم في مواقع التواصل من منشورات وتعليقات، فهو انتقال سلس من مربع مواقع التواصل والتطبيقات إلى مربع الكتاب. كان هذا كتابنا الأول، وأتمنى أن ينال إعجابكم. شاركونا في ردود أفعالكم بالتعليقات أو بإرسال الرسائل، حيث سنلتقي بكم في كل فترة ببث مباشر لنقرأها ونناقشها معا. إلى اللقاء.